السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان غنبدا هاد سلسلة ديال الدروس ديال الميكانيك اللي غادي نشوفو فيها أنواع ديال المحركات والفرق بيناتهم وكيفاش كيخدم هذا كيفاش كيخدم هذا، أنواع السيارات وكلشي غادي نشوفو إن شاء الله في هاد السلسلة ديال الدروس. أول حاجة اللي غنعرفو على الطوموبيل عندها موتور في جوج الأنواع، إما يكون إيسانس أو يكون ديزل. الموتور إيسانس فيه جوج الأنواع. كاين عندنا موتور إيسانس كلاسيك قديم، وعندنا موتور إيسانس موديرن يعني جديد. يعني هاد الموتور إيسانس كلاسيك شنو كنلقاو عندو كاربيراتور هي اللي كدير لينا الميلونج، كتخلط ليسانس مع البرد، هذا هو الدور ديالها. والسيستم دانجيكسيون تا هو هادشي اللي كيدير، ولكن هو بطريقة أخرى، هادشي غادي نشوفو. وعندنا موتور ديزل تا هو شنو فيه كلاسيك ديالو شنو فيه، عندو بوم دانجيكسيون، عندو واحد البومبا اللي كتكومبريمي الغازوال باش تعطيه لي زانجيكتور، ولي زانجيكتور ينجيكتيو في السيلان. هادشي كلو غنشوفوه طاب بار ايطاب. وعندنا موتور ديزل موديرن شنو عندو بومب اوت بريسيون، عندو واحد البومبا ديال المازوت كتكومبريمي المازوت باش تعطيه لي زانجيكتور، ولي زانجيكتور تا هما ينجيكتيو وسط السيلان فوق البرد. هادشي كلو علاش؟ باش تشعل العافية وسط الموتور، لأن هاد الموتور سميتو موتور أكومبيستيون انترن، محرك ذو احتراق داخلي، يعني العافية كتشعل لداخل. هادو الموتور كيتسمى موتور كاترطا، حيت فيه واحد لي كاترطا اللي هما ادميسيون، كومبريسيون، اكسبلوزيون، إشارمون. موتور باش يخدم خصو يدير لينا هاد لي كاترطا هادو اللي هما ادميسيون، كومبريسيون، اكسبلوزيون، إشارمون. كيفاش كيديرو وشنو هما؟ طون نشوفو دابا موتور اللي كاترطا عندها موتور إيسانس. شنو كيوقع لينا في ادميسيون؟ كيهبط السيلان من بي ام اش ل بي ام بي، كيهبط. واخا نشوف واحد متأخرة هي اللي غتوضح لنا مزيان. شوفو السوباب ادميسيون كيتفتح باش يخلي لينا الميلونج يدخل، والبيستون كيهبط. البيستون ملي كيهبط هو كيدير لينا لاسبيراسيون، كيمص داك الميلونج غازون. في الدوزيام بون شنو كيوقع؟ كيتسدو لي سوباب بجوج، كيبقى الميلونج لداخل. البيستون كيطلع من بي ام بي بوان موربا كيطلع. شنو كيوقع؟ كيكومبريمي داك الميلونج. ملي كيكومبريمي كيسخن الميلونج، كيكون عندو ملي كيتكومبريما كيولي فيه الضغط ديالو كيولي ما بين 7 حتى 12 بار، تلقى 8 10 على حسب. والحرارة حتى هي كتكون من 350 حتى 400. هذا الدوزيام طون. التروازيام طون اشنو غيوقع؟ البوجي غيعطينا واحد لي تانسال باش هداك الميلونج تشعل فيه العافية. ها المارك بهاد الطريقة هادي. التروازيام طون اللي هو اكسبوزي كيتسمى هو الطون موتور، يعني هادشي كلو كيدار باش يوقع لنا هاد ليكسبلوزيون. هاد ليكسبلوزيون هي اللي كدفع لنا البيستون، والبيستون كيدور لينا الفيل بروكان. والضغط كيكون من 25 حتى 50، والحرارة كتكون من 2500 حتى 3500. في الشابون اشنو كيوقع؟ السوباب شابون كتحل باش هداك الدخان يخرج. صافي هادو هما لي كاترطون ديال
موتور إيسانس. شوفوا لي كترطون بلا موتور ديزل. طون ادميسيون لا بريسيون اللي كاينه وسط السيلان شحال؟ اتموسفير 1.0 بار. ودرجة الحرارة حتى هي ليكستيريور اللي كاين الموتور بارد. واخا دابا ملي طلع وتغادي ديماري الموتور، تركب كدير كونطاك كديماري الموتور، اشنو كيوقع؟ كيدور لنا الموتور بيستون كيهبط كيهبط، كتحل السوبر ادميسيون، كيدخل الميلونج، كيدخل لينا لير السيك، كيدخل البرد بوحدو. دوزيام بلون شنو غيوقع؟ دوزيام بلون لي سوبا بجوجهم غادي يتسدو بجوج، يعني ما يبقاش عندنا الفوت. وشنو غادي يوقع في الدوزيام بلون؟ البيستون غادي يطلع باش يكومبريمي داك الميلونج، باش داك الميلونج يتكومبريمي، ماشي الميلونج لير السيك، باش لير يتكومبريم. لا بريسيون ديالو كتولي من 30 حتى ل 40، ودرجة الحرارة من 600 حتى ل 700. بحال هاكا. هنا في هاد اللحظة اشنو غادي هادي الدوزيام طون. التروازيام طون اشنو غادي يوقع لينا؟ انجيكتور غادي انجيكتي الغازوال، انجيكتي المازوت فوق من هداك البرد السخون. لا بريسيون ديال هاد الكومبيسيون بحال هاكا كيانجيكتي لينا، بحال هاكا كيوقع، كتكون من 80 بار حتى ل 110 بار، ودرجة الحرارة كتكون من 2500 حتى ل 3500 بحال هاكا. هادشي كله باش الفيل بروكان يدور. وفي طون إشاربمون طرياطو غادي تهبط، غتشحل الصوبا بإشاربمون باش الغاز بريلي يخرج. بحال هاكا كيوقع في الموتور. غنشوفو واحد الفيديو كيفاش كيخدم لنا هادشي. هذا هو الموتور 4 طون، سوا ايسانس سوا ديزل، بجوجهم بحال ما هكا كيكون كيخدم، كيدور بحال ما هكا، كيهبط كيدير ادميسيون. هو هذا كيهبط كيطلع كيدير كومبريسيون، كيهبط اكسبلوزيون، كيعاود يطلع بحال ما هكا. بحال ما هكا كيوقع لنا بالضبط. بحال ما هكا بالضبط كيوقع في الموتور. شوف الكوبل هنا بويسونس، هادشي غنعرفو من بعد. الكوبل بويسونس كونسوماسيون هادشي غنشوفو من بعد. هذا التور بارمي اللي يجي الموتور، هذا الكوبل بويسونس. شفنا كيفاش كيوقع، كيفاش كيدور، كيفاش كيوقع البيستوناج. دابا نجيو نطرقو لهادوك لي طون اللي هضرنا عليهم في الاول. الطون ادميسيون هادو اللي كيطرطو دا موتور ايسانس ادميسيون. شنو كيوقع هنا؟ قلنا كيهبط البيستون باش يدخل لنا الميلونج غازول الاير بلس ايسانس. في الدوزيام طون هنا باش هنا كتكون في الموتور، في السيلان اللي غتبقى فيه ادميسيون. السيلان اللي غتبقى فيه ادميسيون كتكون لا بريسيون ديالو اتموسفيريك 1.0 بار.
ودرجة الحرارة كتكون اكستيريور، حيت الموتور باقي ما فيه باقي مشعلش فيه لا عافية لا والو. في الدوزيام طون شحال كتكون عندنا؟ كيكون عندنا لا بريسيون ديال هذاك الميلونج من كتكون 7 ا 12 بار، ودرجة الحرارة كتكون 350 حتى 400 سلسيوس. هذاك الميلونج ملي كيتكومبريمي كيسخن اوتوماتيكمون كيسخن، الا بقى مكومبريمي كيسخن. في التروازيام طون كاين البوجي داليماج كيعطينا واحد ليتانسال شرارة باش هذاك الميلونج تشعل فيه العافية. وفي الكاتريام طون هذيك ليتانسال اللي كتولد على هذيك الحرارة كتكون فيها من 25 بار حتى ل 50 بار على حساب الموتور، تقدر تلقى 40 تقدر على حساب الموتور. ودرجة الحرارة كتكون من 2500 حتى 3500. وفي الطون إشاربمون كيكون عندنا إيفاكياسيون دي غاز بغيل، كتكون عندنا لا بريسيون 4 بار، حيت الميلونج ملي كيتفلاما وكيخرج كتلقى فيه واحد بحال قلتي الحجم ديالو كيتزاد والضغط ديالو حتى هو كيتزاد بحال الماء. دابا نشوفو لي 4 طون ديال موتور ديزل حتى هما ادميسيون كومبريسيون كومبيسيون إشاربمون، حتى هما راه بحال غير مغيرين واحد شويه. هنا ادميسيون شنو قلنا كيبقى لنا لاسبيراسيون ديال بوحدو السايكل، البيستون ملي كيهبط كيدير لنا لاسبيراسيون ديال البرد، ولا لا بريسيون ديالها كتكون حتى هو بحال ايسونس. لا بريسيون لا طومبيراتور بحال. في الدوزيام طون قلنا البيستون كيطلع من بوا مور با لبوا مور كيطلع. علاش كيطلع باش يكومبريمي لير. ملي كيكومبريمي لير كتكون لا بريسيون ديالها من 25 حتى 50 بار، ودرجة الحرارة ديالو من 600 حتى 700 سلسيوس. واحد السؤال، علاش في ليسونس لا بريسيون ديالو ناقصة والحرارة ديالو ناقصة، وهنا لا بريسيون ديالو طالعة والحرارة ديالو طالعة؟ واحد القضية، واخا نطلعو لا بريسيون في الموتور ايسونس نطلعو فيه لا بريسيون ديال الميلونج، راه كتبقى الحرارة في الميلونج كتبقى محدودة، ديما تبقى محدودة واخا دير فيه ما شحال دير فيه ديال لا بريسيون. علاش؟ لأن الميلونج فيه جوج الحوايج، فيه لير زائد ليسونس، وملي كيتخلطوا جوج الحوايج واخا تعطيهم لا بريسيون اللي عطيتيهم ميمكنش لا طومبيراتور ديالهم كتبقى محدودة. ماشي بحال عندنا هنا في الموتور ديزل. الموتور ديزل عندنا قد ما كتزيد لا بريسيون قد ما كتزيد الحرارة، تقدر توصل حتى 1000 قد ما زدتي لا بريسيون ديال البرد. حيت علاش؟ حيت عندنا مادة وحدة اللي هو البرد، قد ما عطيتيه لا بريسيون قد ما كتزادو الحرارة. ليسانس لا، قد ما كومبريميتي الميلونج كيبقى محدود، كيوصل لواحد الحد في لا طومبيراتور كيتحد صافي حتى تشعل فيه العافية عاد باش كطلع. واخا نرجع هنا في التروازيام طون قلنا الانجيكتور كيانجيكتي المازوت فوق من البرد سخون، فوق من 700 سلسيوس. اش غيوقع؟ غتشعل العافية في داك المازوت. ملي غتشعل العافية البيستون غادي تدفع، هاد العافية غتدفع لنا البيستون باش الفولكان يدور. في الكاتريام طون غادي يتحل لنا لي سوبار إشاربمون باش والبيستون غادي يطلع الفوق من من بوا مور با بوا مور هون، غادي يطلع البيستون باش يخرج لنا الغاز بويل. هادشي اللي كاين في الكاتريام. ان شاء الله في حلقة اخرى غادي نشوفوا الدياغرام ونشوفوا لي كادر طون كيفاش كيخدموا مزيان، غنطرقوا لهم ديك الساعات مزيان، غنشوفوهم داكشي بالديتاي.